دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي ندوزو لواحد اكزومبل دابليكاسيون ديال الالغوريثم دي ام ا. فوالا غادي نحاولوا نتذكروا بلي برانسيب ديال هذا الالغوريثم. شنو كيقول لك هذا الالغوريثم؟ كيقول لك اسيدي باش نقول بلي هاد لي زيتاج اللي عندي سون اوردونونسابل شنو خاصو يتحقق. خاص يكون عندي اسيدي هاد لو كونديسيون سيفيزيون الا جاب الله تحقق. اي لو كوفيسيون هذا شنو هو؟ سي ان كوفيسيون شارج خاص يكون اصغر من يساوي من ان فاكتوريال جوج على بويسونس واحد على ان موان زد. دونك الا تحقق هذا الشرط فوالا كنقولوا بلي السيستيم ولا كنقولوا بلي لي زيتاج ديالنا سون اوردونونسابل. بليس كو سا هو كتكون عنده لا بريوريتي. سي لان دي زالغوريثم ديال لا بريوريتي فيكس. دونك اش من البريو شكون هي لي طاش اللي كنعطيها البلو بريوريتي؟ شنو كيقول هذا الالغوريثم؟ هي اللي عندها ديلي كريتيك صغير. دونك كل ما كان دي صغير كل ما كانت لا بريوريتي كبيره. فوالا ديال اي دونك كل ما كانت لا ديلي كريتيك ديال واحد لي طاش صغيره كل ما كيكون لا بريوريتي كبيره ديال هذيك لي طاش هي اللي كنسبقوها. دونك هادشي اللي بصفه عامه وبلا بكل خلاصه لو برانسيب دو فونكسيونمون ديال هاد الالغوريثم. دونك بلا ما نطولو ندوزو مباشره ليكزومبل ديالنا. اول حاجه ملي ها هما لي 3 ديال لي زيتاج ديال السيستيم ديالنا. عندنا طاش 1 طاش 2 طاش 3. دونك لي كاركتيرستيك كل وحده ار 0 لا كاباسيتي ديلي كريتيك اي سون بيريود دونك ديال كل ايطاج. دونك اش كنديرو؟ اول حاجه كنديروها كنفيريفيو لا كونديسيون سيفيزون. هذا ان كونديسيون سيفيزون الا جاب الله تحقق مباشره كنقولوا راه لي زيتاج سون اوردونونسابل. الا جاب الله ما تحققش خاصنا ندوزو للدياغرام. دونك داكشي اللي غادي نشوفو دابا. دونك غادي نحاولوا نكالكولي ولا نفيريفيو هذا كونديسيون واش محقق ولا لا. دونك اول حاجه غادي نحسبوا لو كوفيسيون دو شارج. دونك اش كيقول لك لا سوم ديال لا كاباسيتي سو ديلي كريتيك ديال لي زيتاج. دونك اش غادي نديرو؟ فوالا ايغال كومبيان. دونك لو بروميير ايطاج لا كاباسيتي ديالها ايغال 3. دونك 3 على الديلي كريتيك ايغال 7 بلس دوزيام ايطاج دونك جوج مقسوم على 4 بلس لو ديرنيير هي جوج مقسوم على الديلي كريتيك اللي ايغال 9. دونك هادشي ايغال كومبيان؟ دونك 3 على 7 غادي نحاولو نحسبو. 3 مقسوم على 7 فوالا ايغال 0.42. نزيد عليها جوج على 4 دونك يقالوا واحد. نديرو الكالكول. دونك واحد 0.5 جوج مقسوم على 4 دونك فوالا سي فغي. نزيدو عليها جوج مقسوم على 9 فوالا دونك يقالوا واحد فاصلة 1.5 فوالا. دونك غادي نحسبو هاد الكالكول ديالنا دابا. هاد الكالكول غادي نحاولو نحسبوه ان شاء الله باش نفيريفيو واش فريمون غادي نلقاو ان هاد لا كونديسيون سيفيزون راه اصغر ولا هاد الكوفيسيون الشارج اصغر من ان فاكتوريال ديال جوج على بويسونس واحد على ان موان زد. دونك عندنا ان هنا. ان هو النومبر ديال لي زيتاج اللي عندنا. دونك يبان 3 فاكتوريال ديال جوج على بويسونس واحد على 3 موان زد. دونك نحسبو يبان كومبيان. توجور كنديرو فوالا جوج على بويسونس ديال اش ديال واحد مقسوم على 3. دونك هاد لابارتي باش كنبداو توجور باش يكون عندنا الحساب ساهل يقال 1.25 نقسم منه واحد دونك يقال 0.25 ابخي نضربوها في 3 دونك يقال 0.779. فوالا واش فريمون هاد لا كونديسيون واش محقق؟ لا سيدي ما محققش. حيت علاش؟ حيت هذا راه اكبر من هاد لا فالور. دونك لا كونديسيون ني با ما محققش بحال هكا. فوالا دونك ما محققش. هاد الكوفيسيون دو شارج ني با انفيريور de 2 à la puissance ديال n فاكتوريال ديال جوج على لا بويسونس واحد على n موان زد. دونك هاد لا كونديسيون ما تحققش. دونك اش كنديرو دابا؟ غادي ندوزو نشوفو الدياغرام. نشوفو هذاك لي زيتاج نشوفو لا بريوريتي ديال كل وحده نطراسيو الدياغرام. الا كانوا لي زيتاج سا مارش سون بروبليم كنقولو بلي هاد السيستيم ديالنا راه سون ولا لي زيتاج سون اوردونونسابل. دونك افون دو تراسي لو دياغرام اش خاصنا نعرفو؟ اول حاجه خاصنا نعرفو بعدا الانترفال ديال ليتيود اللي هضرنا عليه في الفيديو السابق. مزيان دونك نمسحو حتى هاد لا كونديسيون مابقيناش محتاجو. فوالا
فوالا. دونك اش غادي نحسبو؟ غادي نحسبو الانترفال ديتود. دونك كنحسبو بي سي ان ديال اش؟ ديال هاد لي زيتاج. دونك اش كنحطو هنا؟ كنحطو لو بيريود ديال كل وحده. دونك لو بروميير هي 20 اي القاسم المضاعف المشترك الاصغر. دونك 20 ابخي 5 ابخي هنايا 10. دونك اشنو هو القاسم المشترك؟ دونك توجور باش من هنا راه باين 5 دونك راه باين هنا هو 20 ايكال 20. فوالا. دونك 10 مضروب في جوج، 5 مضروب في 4 ابخي 20 مضروب في 1. دونك القاسم المشترك هنايا هو 20. دونك الانترفال ديتود هو كتمشي من 0 حتى ل 20. دونك هذا هو الانترفال ديتود ديالنا. الانترفال ديتود كيعاونا باش نديرو التراساج ديال الدياغرام ديالنا. دونك الانترفال ديتود هو من 0 حتى ل 20. فوالا. دابا غادي ندوزو باش نتخصصو الدياغرام ديال كل ايطاج وغادي نفيريفيو واش فريمون لي زيتاج سون اوردونونسابل ou là ne sont pas ordonnansables. Voilà. مزيان. دونك نتخصصي لو بروميير دياغرام ديال لو بروميير étage. Voilà. Bon, après, le deuxième. Après, le quatrième. Oh, pardon. Oui. Ok, voilà, le quatrième. Voilà. Donc, toujours on est à 0, 0, 0. مزيان. دونك اشنو هو الانترفال ديتود؟ دونك اللافه هنايا غادي تكون فيه 20. دونك هنايا 20 توجور 20 ابخي 20. دونك غادي نحاولوا نديرو التقسيم ديال هذا. دونك غادي ناخذوها 5 نديرو 5 ابخي 5 ابخي 5. دونك ها 5 10 15. دونك لا فوالا. المهم نحاولوا فقط نديرو شي حاجه تقريبيه. فوالا. نديرو هنا ها هي 5 ابخي ها هي 5 ها 10 ها 5 ها 10. فوالا. نديرو هذه هي. دونك هذه هي 15 10 5 ابخي 20. دونك نديرو فقط تقريبيا. نتوما ملي غادي تخدمو في ورقه غادي ديرو داكشي يكون هو هذاك 15 توجور 10 هي ابخي هنايا 5. فوالا. دونك هذا هو الدياغرام ديالنا. دونك توجور لي زيتاب اللي كنديرو في الدياغرام هو كنتراسيو لو. دونك هذه هي تي 1 لاطاش تي 1 تي 2 ابخي تي 3. دونك كل طاش كنديرو ليها التراساج ديال البيريود فين غادي تبدا وفين كتسالي. ولكن فيت اتونسيون في هاد الالغوريثم عندنا ديلي كريتيك. دونك اش كندير؟ اشنو كيقول لك الديلي كريتيك؟ كنقول باللي الديلي كريتيك بالنسبه للبروميير ايطاج هو 7 يعني من 0 حتى 7 خاص هذيك لاطاش تيكزيكوتا تماك. خاص تيكزيكوتا تماك ضروري تيكزيكوتا تماك. دونك اش غادي نديرو؟ دونك اول حاجه كنديرو البيريود. نديرو بعدا البيريود. دونك من 0 حتى ل 20. هنايا غادي عاوتاني غادي تبدا. ها هو البيريود. دونك البيريود هو فاش كتبدا فاش كتلونصا. دوزيام البيريود ديالها هو 5. دونك غادي تلونصا هنايا وغادي تلونصا عاوتاني هنايا ابخي كل شاك 5. عاوتاني غادي تلونصا هنا. لو تروازيام شنو هو 10. دونك ابخي هنايا 10 غادي تلونصا اي غادي ديماري ابخي عاوتاني هنا غادي ديماري. فوالا. مزيان صافي. دونك بقى ليا لو ديلي كريتيك. شنو هو الديلي كريتيك؟ خاص تسالي تماك. دونك لو بروميير شنو هو الديلي كريتيك ديالها؟ هو 7. فوالا. ابخي 7 من 0 حتى 7 5 ها 6 تقريبا. هنا نقولوا فوالا هذه هي 7. فوالا. دونك هنا خاص تسالي. خاص لو بروميير طاش خاصها تيكزيكوتا هنا فقط. و لو ديلي كريتيك كيكون ان سول ديلي كريتيك فين؟ في شاك بيريود. ما يمكنش هنايا عاوتاني نديرو ابخي 14. لا ان سول ديلي كريتيك. سمع هادي مزيان. كنتخاصيو ديلي كريتيك اون سول فوا في شاك بيريود. مزيان مزيان. دونك ديلي كريتيك ديال تي 2 شنو هي؟ تي 2 ديلي كريتيك هو 4 من 0 حتى 4. ها هي هنايا 4. دونك خاص تيكزيكوتا من 0 حتى 4 عاوتاني بعد 4 هنايا. دونك دائما قبل واحد الشرطه ديال البيريود عاوتاني. دونك توجور فوالا. دونك خاص لاطاش الثانيه تيكزيكوتا هنايا وتيكزيكوتا هنا ما تفوتش الديلي كريتيك. فوالا. دونك تي 3. دونك الديلي كريتيك ايكال 9. دونك حتى لهنا. فوالا. دونك توجور فوالا.
دونك هذاك هو ديلي كريتيك. فوالا دونك دابا درنا تراساج ديال الدياغرام. بقات لينا حاجه اخرى هي لا بريوريتي. بما ان عندنا هاد الالغوريثم دو بريوريتي فيكس، دونك كيفاش غادي نعرف شنو هي لاطاش اللي غادي نسبق ولا لاطاش اللي غادي تكون الاخرى. دونك اش كنا قلنا علي ديال هاد لا كونديسيون، كل ما كان ديلي كريتيك صغير كل ما كتكون لا بريوريتي كبيره. شنو هي لاطاش اللي عندها ديلي كريتيك صغير؟ واش 7 واش 4 واش 9؟ دونك 4. دونك تي 2 دونك لا بريوريتي ديال تي 2 فهي سوبيريور دو اللي تبعها تي 1. لا بريوريتي ديال تي 1 الاخرانيه هي لا بريوريتي ديال تي 3. علاش؟ حيت الدي ديالها كبير. دونك 4 عاد 7 عاد 9. دونك اللي كتسبق الاولانيه اللي عندها الحق باش تيكزيكوتي هي الاولانيه تي 2 ابخي تي 1 ابخي تي 3. فوالا دونك غادي نبداو التراساج ديالنا ان شاء الله. فوالا دونك توجور باش غادي نبداو بتي 2. تي 2 ها هي غادي تبدا توجور هي اللي كتبدا في الزيرو. دونك خاصني نشوفوا لا كاباسيتي ديالها. لا كاباسيتي ديال تي 2 شحال هو؟ 2. دونك حتى لهنايا دونك تقريبا دونك هذه هي 4 دونك هذه هي نقولوا 3 دونك حتى هذه هي 2. فوالا حتى لهنا. فوالا دونك هذه هي تي 2 ها هي تيكزيكوتي. ابخي غادي نمشي فين؟ غادي نمشي لتي 1. فين هي تي 1؟ هي هذه. دونك اش غادي ندير؟ غادي نشوف فين سالات هاد لاطاش. سالات في 2. دونك هاد تي 1 غادي تبدا حتى هي في 2. غادي تبدا هي هنايا في 2. مزيان. بما ان هادي سالت في 2 دونك هادي غادي تبدا في 2. دونك لا كاباسيتي ديالها هي 3. من 2 حتى ل 5 هي 103. فوالا فوالا مزيان. يا ابخي فيت اتونسيون توجور هذه هي 5. هذه هي 5. اشنو غيوقع دابا هنايا؟ واش غادي نيكزيكوتي تي 2 تي 3 ولا غادي نيكزيكوتي عاوتاني تي 2؟ غادي نشوف شكون اللي عندها لا بريوريتي. حيت هنايا هاد تي 2 هي خاصها تلونصا في 5 مباشره. عاوتاني عندها البيريود خاصها تلونصا في 5. دونك اش غادي تشوف؟ اش غادي دير؟ واش تلونسي تي 2 ولا تي 3 ولا تي 2؟ دونك غادي نشوفوا اللي عندها لا بريوريتي كبيره. دونك شكون اللي عندها لا بريوريتي كبيره؟ دونك تي 2. هي تي 2 عاوتاني هي اللي غادي تلونصا. ها هي البيريود ديالها ولا الكاباسيتي ديالها هي هذا. فوالا دونك من 5 حتى ل 9. دونك لا هي 5 هي سيدي 5 من 0 حتى ل 5 سا مارش. وين دونك لا بيريود ديالها حتى ل 7. 5 6 7 حتى ل 7. فوالا حتى لهنا. ها هي 7. ها هي 7. فوالا حتى ل 7 حيت لا كاباسيتي ديالها ايكال 2. مزيان. ابخي مباشره مزيان هاد تي 1 راه تيكزيكوتات اون سول فوا حيت اون سول فوا في لا بيريود ديالها. دونك هادي ما بقيناش. دونك غادي نشوف دابا تي 2 ما غاديش تيكزيكوتي حتى ل 10. دونك دابا البروسيسور واش غايقول واش نرتاح ولا نيكزيكوتي شي طاش اخرى؟ كيقول له ليه خاص اكزيكوتي شي طاش اخرى الا ما ترتاحش حتى ما تكونش حتى شي اكزيكوسيون ديال واحد طاش. دونك بقات هي لا طاش تي 3 هي اللي خاصها تيكزيكوتي دابا حيت هي اللي عندها لا بريوريتي المعطله. هي اللي كنخليوها حتى هي اللي كتعطل. دونك فين غادي تبدا؟ غادي تبدا ب 7. دونك ها هي 7. دونك لا كاباسيتي ديالها شحال؟ دونك لا كاباسيتي ديالها ايكال 1. فوالا دونك فريمون غادي تمشي حتى ل 9. ها هي هنايا 9. دونك شتيها فريمون مشات حتى ل 9 حيت كان هي خاصها تسالي في 9 وفريمون سالت 9. دونك سون بروبليم. فوالا ابخي غادي نمشي دونك هنا ما تي 1 راه تيكزيكوتات اون سول فوا في البيريود ديالها تيكزيكوتات. دابا هنا عاوتاني واش غادي تسبق تي 2 ولا تي 3 حيت عندنا البيريود خاصها تلونسا تي 2 في 10 و تي 3 خاصها تلونسا في 10. دونك لا بريوريتي اللي عندنا الكبيره هي تي 2. دونك ها هي عاوتاني تي 2 حتى ل 12. نقولوا هذه هي 12. فوالا 12. فوالا نقولوا هذه هي 14. دونك هذه هي 13. فوالا دونك حتى ل 12 ها هي ها 2. دونك ها هي ابخي شكون اللي كيتبعها؟ كتبعها تي 3. دونك تي 3 اون فوا كتسالي هذه غادي تلونسا تي 3. دونك تي 3 غادي تلونسا هنايا والبيريود ديالها حتى هي من 12 حتى 14. البيريود ديالها حتى هي راه ايكال 2. ابخي مزيان هذه هي 14. مزيان. المهم نتوما ديروا السلم ديالكم يكون داكشي سا مارش. دونك هذه هي 14. ابخي صافي دونك اون سول فوا في لا بيريود تيكزيكوتات تي 3 و تيكزيكوتات هذه. دونك بقات لي عاوتاني هنايا غادي تيكزيكوتات تي 2. فوالا 2 فوا. دونك فوالا
لا كاباسيتي ايكال ا 2 مزيان من 15 حتى ل 17 فوالا. دونك اش كتلاحظوا واش لي زيتاج سا مارش كل وحده كتيكزيكوت حتى شي وحده ما كل وحده كتيكزيكوت على حسب لا كاباسيتي ديالها. وهذه واش كملت جوج كملت جوج كملت جوج وهذه كملت ثلاثه دونك سون بروبليم حتى شي طاش دونك لا طاش كملت كتيكزيكوت حتى كملات دونك سون بروبليم فوالا. دونك اش كنقولوا على هاد لي زيتاج سون فريمون اوردونونسابل راه سون اوردونونسابل. دونك هادشي اللي كاين في هاد التمرين ان شاء الله وفي هاد الالغوريثم. كنتمنى انكم استفدتوا ان شاء الله ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع الغوريثم اخر جديد. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.